شيخة، ما شاء الله. يا عم. وين تريد تروحين؟ رايحين على المتنبي اليوم ويا شيماء قاسم وامها الجميله. اليوم تعرفنا عليها. رغدة. اي، بقيادة حجية رغدة اليوم ترحين للمتنبي. يا عمري. وشوفوا شلون يوكلون العروق مالتنا. عازمتك على عروق، تعرفون شنو عروق؟ كباب عروق، كباب طاوة. مرحبا. بنسى حسين، ملكة جمال العراق هسه. اهلا وسهلا. ها عرفت. يعني عرفتها. ملكة جمال العراق. هاي ملكة جمال، ملكة جمال الجزائر اقدم لك. انا ملكة جمال قديمة. انت بعد صرت عتيقة. هاي بيها خرعة، هاي شبيت بالخرعة؟ منو علمك على هذا الحكي؟ شبينا احنا العراقيين؟ والله العراقيين يروحون يشوفون وين الزينه، يجون ويكبوا وياخذوها ويسحبوها. الله. علمكم. هيك هيك خمطوها خمط. خمطها من الجزائر واجت. إيه.